أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به، يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.